أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا ربكم
جعله الله إلا بشرى لكم وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم मैं जलसे में हूँ कर ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين सुन लो ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم हेलो वालेकुम सलाम हाँ ليس لك من الأمر नहीं बैठा شيء तीन बार तेरे सामने बैठा मैं नाम लिखा हूँ عليهم أو يعذبهم فإنهم कहीं से आ जाओ जल्दी से मत आना यहीं आ जाओ इधर बैठा है जहाँ मैं ये लग रहे हैं ना एम्पलीफायर वगैरह इसके सामने बैठा ولله ما في السماوات وما في الأرض ولله ما في السماوات وما في الأرض ولله ما في السماوات وما في الأرض जी मदरसे में पिंड जी अच्छा अच्छा يغفر لمن يشاء कोई अगर मिल गया तो अच्छा है उधर से देख लो अगर कोई नहीं मिला तो देख يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا लिफ्ट आ गई चल يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة
ما شاء الله. ادخل. واتقوا بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول صدق الله